رحت للامام الكاظم ازور، ومن طلعت لقيت حجية واقفة من ذن امهات سنون ذهب المدقدقات، امهات عصابة، واقفة وتدعي. انا اخذني الفضول، قلت خلنا نشوف ايش تدعي، واسمع لك اياها تقول: الهي بجاه ابو طلبه، بجاه محمد الجواد، بجاه استشهاد محمد الجواد، كون شيماء بنت فوزيه وسن بنت حميده جنايني ما يشوفن الظنا وما يظلن عندي، كون يطلقن لا يشوفن الخلفة بحياتن. انا تدنيت يمها، قلت لها: حجية خطيه. قالت له: لا، وبجاه ابو طلبه يكون هذا ابو لحية هم ما يعرس وما يشوف الظنا وما يرتاح بحياته. يمن يكون العباس يصيبك، انا شعليه؟ انا جاي انصحك. انت جاية من 5 الصبح عند الصاب، مرة وكبيره، شعفتك حمراء طالعه كأنش ليلى والذئب. شو جاك؟ جناين ايش بيهن؟ مش خطيه؟ مش وديع عندك؟ مش انت هم كنا دخلنا حرقك. كون اسم عني جناينها وسن وشيماء، انا ذكرت اسم امهاتشن، عمتشن هاي المشيطنه بوقن سنونها الذهب تدعي عليكن براية العباس. انا سمعتها بالامام الكاظم. خاف تقول لك رحت ادعي للصحة وادعي لكن بالخير وادعي لكن بحسن العاقبه، كذب، تدعي عليكن كنت تطلقن وما اشوفن الظنا. يوم يكون العباس يصيبك، دعين علي واللي كان عايز حاكيش جاي يمك، مش جاي نصحك. مرة وش كبر، شعفتك حمراء، المفروض انت هسه قاضيتها بالامام الكاظم، بالامام الحسين، تصلين وتدعين لروحك، مش تدعين على الوادم. تبطلن هالسوالف هاي، مش عيب وفشله والدعوة ترجع على صاحبها. كون استمعين حجيه، والله لو كاظك بزاوية هاي سنونك الذهب الستة نوبه باو عليها شلون حاطت لها نص طخم ست سنون. برايه العباس 4.5 ملايين عدل عدل. مرة وش كبرك تدعين على الوادم، مش خطيه؟ يكون العباس يعابيك، والله لو كاظك بزاوية الا ذن سنونك الذهب اشلحن بال4.5 ملايين بيهن. شعفتك حمراء. كون سمعيني، وسن وشيماء ترى تدعي علي كان عمة كان نو بدع علي ام دماغ فلك صاب كان العجايز ما تنقى.